يسعد لي اوقاتكم. في مشكلة بتصير بتلحق الضرر بالاسنان والمريض ما بيكون عنده سبب واضح لهي المشكلة. انا الدكتور عمر صفا اميني، مقيم باختصاص جراحة الفم وزراعة الاسنان. حقيقة هي المشكلة هي البروكسيزم، الصرير الليلي، يعني بنقول له بالعامية انه شخص بكزع اسنانه. هي المشكلة بتنعزل لسببين: سبب نفسي للستريس والضغوطات النفسية، وحالات سوء الإطباق. بهي الحالة بصير الشخص بكزع أسنانه، بيطبق قوة وبصير فيه حركات بالفكين وبصير فيه أصوات من هي الحركة. وبالتشخيص تبعها بيكون المريض ما بيعرف إنه هو بكزع أسنانه بالليل، لهيك نسأل اللي قريبين عليه بالليل أو مخليهم يسمعوا إذا فيه هالأصوات. والشخص بس بيحس فيه إجهاد للعضلات نتيجة هالقوة اللي عم تطبق على الأسنان وبصير في إجهاد. لهيك نحن العلاج عنا بيكون كصفيحة تنوضع بالفم أثناء النوم. وظيفتها إنه تطبيق هالقوة يصير مو مباشرة احتكاك الأسنان مع بعضها مباشرة، بصير بيعض على هاي الصفيحة. بهالطريقة حمينا الأسنان من إنه يصير فيها ضرر، وخف الإجهاد على العضلات. وبنصح اللي بيحس أي عنده مشكلة إنه يراجع طبيبه وما يهمل الموضوع، لأنه ممكن مع الوقت يصير في عنا مشاكل نحن بغنى عنها. بصير في تآكل بطبقات السن، ممكن تروح عندي طبقة المينا اللي هي أقصى طبقة بالسن، ويصير في عندي حساسية للأسنان. وممكن مع الوقت يصير الأسنان تحتاج معالجة لبية، ونحن بغنى عن هذا الموضوع وقت يكون في عندي هالحل البسيط.